انا اللي كيسالي معايا هذاك الشخص النرجسي. بغيتو تعرفوه؟ اجي نقول لكم شكون هو هذاك الشخص النرجسي. هو اللي ما كتجمعك فيه حتى شي حاجه، وكيمثل فيها انه كيبغيك وكيغير عليك وكيخاف عليك وكيتحكم فيك من الفوق. وكذلك وميتر كيطبق على البنات، ديك اللي كدير فيها كتغير عليك، علاش هضرتي مع هادي، وعلاش هادي، وعلاش هادي هضرات معاك، هادي اش قالت لك، هذيك كتمثل عليك ابني، والله الا كتمثل عليك. عقنا بكم، عقنا بكم. باش كيقتلني ما عنده بك حتى شي علاقه، كيتحكم فيك، علاش دخلتي علاش خرجتي. كذلك ومثالي هي ما عندها بك حتى شي حاجه، وعارفك غير كتكذب عليها وغير كدوزو الوقت وغير كتفلاو. علاش هضرتي مع هادي، شكون حتى اللي كتصوني عليك، جاوبها. الله يا ودي، الله يا ودي، خلاتها دنيا بوطازط وفراني يا الفراري.